باينة. وهذاك واش هي؟ هذه ورقة. 91 ولا 91. مش عارفين. قال لي خرج ال dossier وارواح. ايه ها اقرا لي هذه قالهم. وقتاش نروحوا؟ احنا بغدوه ولا واش؟ واحد 3 ايام. راسك يكون هاك بيضات هاك شد. هاك البيض يكون بيض هاك. اقرا لي هذه واش قال لك باش ما ننساوهمش. قص البيض. ان شاء الله. اقرا لي. لا صاحبي واش قلت لي؟ اقرا لي هذه. قول له هذو هما ولا خاطئين. قول له واش قال لي واش قال. 4 تصاور شمسية، شهادة ميلاد، بطاقة تطبيقية. نظافة. نظافة. واش يعني بطاقة نظافة؟ تكون نظيف لازم تزوج. خرج من عند خزناجي. وهذه بطاقة تعريف. بطاقة تعريف photocopie ال carte. وهذه. وهذا ورقة من الشيك. شيك barré. هذه العلامة هذه بلي راه chèque barré. ايه. chèque barré.